الأم نعمة قد زالت من وجوههم، وهم لا يدرون أنها كانت لا تحتاج لهم. فيا ويلهم في حياتهم ومماتهم، فعقابهم أشد قوة عند ربهم. حدثت هذه القصة في مصر. كانت هناك سيدة تعول أسرتها كاملة بعد أن ابتلاها الله سبحانه وتعالى بزوج انجرف بعد سنوات طويلة من الزواج مع أصدقاء السوء بشرب المخدرات. في بداية تعاطي تلك السموم امتنع الزوج تدريجيا عن الذهاب إلى عمله، وبعدها صار يأخذ المال من زوجته، وبالتالي كثرت المشاكل بينهما. وكان لديهما 3 بنات أكبرهن بالجامعة. ومن بعد امتناع الأم التي تسعى جاهدة لتسيير عجلة المنزل عن إعطاء المال الذي تحتاجه لمصاريف بناتها، أخذ الزوج يبيع أساس المنزل قطع تلو الأخرى. وعندما كانت الزوجة تتكلم معه صار يبرحها ضربا، وعندما لم تجد معه وسيلة اضطرت للانفصال عنه. كانت الزوجة تعمل في محل كوافير حريمي لفترات متضاعفة حتى تتمكن من توفير حياة أفضل لبناتها، فكانت دائما تعمل جاهدة دون كلل أو ملل، ولا تشتكي لأحد من أقاربها خوفا على مستقبل بناتها التي كرست حياتها من أجلهن. ولكن الحظ لم يحالف في ابنتها الكبرى، حيث أنها انجرفت هي الأخرى مع صديقات سوء، فأخذت تسهر الليل خارج المنزل، والأم غافلة عنها بطبيعة عملها الذي يستغرق منها ساعات طوال الليل والنهار. وبيوم من الأيام عادت الأم من عملها قبل موعدها الأصلي بساعة، إذ كانت الساعة 2 بعد منتصف الليل، فوجدت أن الابنة الكبرى لم تعد للمنزل حتى تلك الساعة المتأخرة. وبعدها جاءت ابنتها مخمورة. كانت هذه هي تلك الصدمة الكبرى بالنسبة للأم التي أفنت حياتها من أجل بناتها، وهي الآن ترى أولهن على طريق غير مستقيم. والأصعب من ذلك أن ابنتها تلك قد فقدت أغلى وأعز شيء لديها، وبإرادتها استعانت الأم بخالقها على مصيبتها بابنتها، وحاولت جاهدة أن تقوم سلوكها، فجلبتها معها للعمل حتى تضحى أمام عينيها ولا تغيب عنها. ولكن الفتاة ما جلبت لأمها في عملها سوى المشاكل، فطردها أصحاب العمل. ولولا أن أصحاب العمل على علم بليغ بحال الأم لتم طردها مع ابنتها. فأيقنت الأم أن لا فائدة ترجى من ابنتها بعد الآن، وحملت نفسها مسؤولية ما حدث مع ابنتها كاملة. ولكنها كانت في هذه اللحظة لا تعرف أن العرق دساس، وأن أخلاق الفتاة وسلوكها يميلان كل الميل لأبيها السيء على خلاف أختيها الصغيرتين. وفي هذا التوقيت قام طليق هذه الأم المسكينة بعمل مكيدة لها بمساعدة ابنتها الضالة، فقام بالقدوم إلى المنزل بعد ذهاب الأم إلى عملها. وعندما كان يقابله أحد من سكان المنطقة، فكان يقول لهم أنه يريد رؤية بناته، وأن زوجته قامت بمنعه وجاء الآن ليراهم. وفي اليوم التالي لم يرى جيران الأم ذهابها إلى العمل كمثل عادتها، فسألت جارة إحدى بنات السيدة عن أمها، إذ أنها لم تراها كعادتها. فأجابتها الابنة بأن والدتها قد سافرت لأهلها لظروف طارئة وستعود في غضون أيام قليلة. وبعد مرور 3 أيام اشتم كل من بالحي رائحة غريبة. وكما لوحظ على بنات تلك السيدة شيئا عجيبا، لقد كانت الابنة الصغيرة دائما ما تشتري أعواد البخور من تلك الجارة التي تفتح دكانا صغيرا بأسفل العمارة التي بها الشقة التي يقطنون فيها. وهذه الجارة صديقة مقربة لأم هؤلاء البنات، وقد استغربت بشدة من أحوالهن في تلك الفترة وغياب والدتهن الذي لم يحدث من قبل، كما أنها كلما اتصلت عليها تجد هاتفها مغلقا على غير عادتها. وكذلك استغربت من وجود الأب دائما مع البنات، ومن تغير كلام الفتيات في كل مرة معها حين تسألهم عن أمهم، حيث يبدين في كل مرة سبب مختلف لتغيبها. وبعد تفكير شديد من الجارة، قامت بالاتصال على مالكة المنزل وإخبارها بحدوث أمور عجيبة، وأنها تشك في أن طليق السيدة الذي يسكن عندها الآن قد قام بقتلها. جاءت المالكة على الفور وذهبت مع الجارة للتحقق من الشكوك التي تدور في رأسها، وبالفعل قد وجدت رفضا شديدا من الأب والابنة الكبرى في فتح باب حجرة نوم الأم المختفية.
وبعد الشد والجذب فتحت مالكة المنزل تلك الحجرة، فقام الأب بمحاولة الفرار على الفور، غير أن زوج الجارة قام بمنعه والقبض عليه لحين معرفة ما السر وراء اختفاء طليقته وتلك الرائحة النتنة التي تخرج من تلك الحجرة التي امتنع عن فتحها. وبعد البحث كانت هناك الصدمة للجميع، فقد وجدوا أن أسفل السرير توجد حقيبة سفر كبيرة الحجم، وعندما قاموا بفتحها وجدوا بداخلها جثة الأم، وكان ظهرها مكسور من أجل ثنيها وإدخالها كاملة بالحقيبة. هنا قاموا بإبلاغ الشرطة على الفور، التي قامت بدورها بالقبض على الأب وبناته. وأثناء التحقيق معهم اعترفت الابنة الوسطى بأن أختها الكبرى قد قامت بوضع المخدر لوالدتها في العصير، وأن أباها قد قام بخنقها حتى الموت، فتم تحويلهم للمحاكمة على الفور. الأم نعمة قد زالت من وجوههم وهم لا يدرون أنها كانت لا تحتاج لهم، فيا ويلهم في حياتهم ومماتهم، فعقابهم أشد قوة عند ربهم. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.